بكم في كايرو دار وجزئية جديدة من اقتصاد المرحلة الثانوية، وهي عناصر الإنتاج. عناصر الإنتاج ديت سبق الحديث عنها في الفصل الأول اللي هي تعني موارد الإنتاج. فعناصر الإنتاج دي بتشمل العمل اللي هو الجهد البشري، بتشمل الموارد المصنوعة اللي هي رأس المال، بتشمل الطبيعة اللي هي متمثلة في اللي هي كل الموارد والقوى التي يجدها الإنسان دون جهد من جانبه. يبقى أنا دلوقتي عرفت عناصر الإنتاج. أذكركم من الفصل الأول أيضا، هل عناصر الإنتاج دي متجانسة؟ أقول له غير متجانسة، ولكن غير متجانسة يعني غير متشابهة، ولكن لابد أن يحدث التآلف بينهم. ديت اللي هي عناصر الإنتاج. طب نشوف أول عنصر من عناصر الإنتاج اللي هي الطبيعة. أفهم الطبيعة هي كل الموارد والقوى التي يجد كل الموارد، قصده هنا الموارد النادرة، خلي بالك. يبقى هي كل الموارد والقوى التي يجدها الإنسان دون جهد من جانبه. بالعقل لو أنا بفهم التعريف هطلع خصائص الطبيعة من التعريف. لو أنا بحفظ التعريف مش هعرف أطلع خصائص الطبيعة. كيف؟ مش هو قال لك كل الموارد والقوى التي يجدها الإنسان دون جهد من جانبه؟ يبقى هي من صنع مين؟ يبقى من صنع الإنسان. صح ولا غلط؟ طبعا غلط، لأنها من صنع الله. يبقى هنا بيضحك عليك، يقول لك كل الموارد والقوى التي يجدها الإنسان دون جهد من جانبه. او ممكن يجي يقول لك بقى طالما هي جهد من جانبها يبقى هي من صنع الانسان ولا من صنع الله؟ اقول له من صنع الله. يبقى دي هنا الطبيعه. تعالى بقى نشوف الطبيعه ديت بتتميز بايه او خصائصها ايه، وهل في الامتحان هتيجي كلها ورا بعض ولا هيجيب لي ازاي؟ هيجيبها لي كيف؟ يعني السؤال بتاعها هيبقى ازاي؟ السؤال بتاعها ممكن يجي يقول لك ايه؟ الطبيعه مصدر تفاؤل. اقول له اذا وجدت بكميات اكبر من اشباع الحاجات. طب مصدر تشاؤم إذا وجدت بكميات أقل من إشباع الحاجات وتعرضت للاستنزاف. هو ده السؤال، يقول لك فسر الطبيعة مصدر تشاؤم وتفاؤل. أقول له تفاؤل إذا وجدت بكميات أكبر من إشباع الحاجات ولا تثير مشكلة اقتصادية وإنها هبة من عند الله، لازم أعترف بنعمة ربنا. مصدر تشاؤم إذا وجدت بكميات أقل من إشباع الحاجات أو تعرضت للاستنزاف. الطبيعة زائد الإنسان اسمهم من عناصر الانتاج الاوليه. يبقى عناصر الانتاج الاوليه هي الطبيعه والانسان. الاثنين مع بعض يشتق منهم راس المال. يبقى راس المال مشتق من، اقول له من تفاعل الطبيعه مع من تفاعل الطبيعه مع الجهد البشري. طيب الطبيعه دي ادخلت فكره المكان، بعكس راس المال ادخل فكره الزمن. فكره المكان اللي هي الحتميه الجغرافيه. شوف حتى من اللفظ حتمية جغرافية، حتما ولا بد. افهمها، حتما ولا بد لازم تكون بالحرفة دي. السكان اللي على البحر هيشتغلوا بايه؟ بالصيد. اللي في الغابات قطع الاشجار. اللي في التربة الفيضية باستصلاح الاراضي والزراعة. دي اسمها الحتمية الجغرافية. يبقى الطبيعة فرضت على الانسان نوع الحرفة. نوع الحرفه اللي بيمر بيها. يبقى لازم اخلي بالي من الكلام دوت كويس. يبقى الطبيعه اللي هي الحتميه الجغرافيه فرضت على الانسان نوع الحرفه مين اللي قلل من الحتميه الجغرافيه؟ التجاره الدوليه. طيب مش احنا قلنا ان الطبيعه دي فيها مورد نادر؟ المورد النادر ده لو ملكته للبشر هيستنزفوه وممكن يحرموا الاخرين منه. طب اعمل ايه؟ لازم افرض حاجه اسمها فكره الحق. وبعد من فكرة الحق هنطلع للملكية العامة. فكرة الحق ماذا يقصد بها؟ قال لك أن شوف حتى أنت في البيت وأنت في البيت تبص لو ده حقي ده بتاعي. لما بقت في الاقتصاد بقت صعبة. حقي يعني ملكي، ليا سلطة قانونية عليها. يبقى فكرة الحق فكرة قانونية تمكن صاحبها من التصرف فيما يملكه. طب ما هي أنت هتقعد تتكلم في قلب البيت تقول ده بتاعي، لا هدا. ولما بقت في مادة الاقتصاد بقت عايزة حفظ. حاجة غريبة قوي. لا لازم تفهم. يبقى فكرة الحق أن يكون للفرد حق التصرف فيما يملكه. طيب احنا بقى عايزين نحط ملكية للموارد الطبيعية لأن فيها موارد نادرة لو سبتها للناس هيستنزفوها. عشان كده في سؤال يقول لك ايه؟ آن الأوان ليه؟ لحماية الموارد الحرة من الاستنزاف. آن الأوان لحماية الموارد الحرة من الاستنزاف. أقول له صح، لازم تخضع لحقوق الملكية العامة بقى. ممكن يجي يقول لك إيه؟ أنا عايز أحافظ بقى على الموارد. قال لك لماذا اتجهت الدولة لإنشاء وزارة للبيئة؟ سؤال ثانوية عامة.
طالب يقول لك احنا كان عندنا في طالب بقى يقول لك ايه نحكي بقى وزاره البيئه بقى ده بتاع، لا ده هو وزاره البيئه ده سؤال جه فين؟ جه في ماده الاقتصاد. تبقى الاجابه تكون منين؟ من خلال ماده الاقتصاد. مش هجيبها بقى من ماده جيولوجيا ولا بيئه، لا السؤال في ماده الاقتصاد تبقى الاجابه من ماده الاقتصاد. يبقى انشانا وزاره البيئه حتى لا تستنزف الموارد الحره واحميها من التلوث، واحمي الاول حتى احمي الموارد الحره من التلوث والاستنزاف، واحمي الموارد النادره. شفت بقى ليه؟ قال لك لان هناك مجتمعات قديمه انهارت واندثرت بسبب عدم الاهتمام بالموارد الطبيعيه بتاعتها، استنزفتها. علشان كده من خلالنا عايزين نعمل دعوه لحمايه الاراضي الزراعيه عشان لما تستنزف، او دعوه لحمايه نهر النيل عشان لو استنزف نهر النيل واستنزفت الاراضي الزراعيه ممكن يهلك المجتمع المصري. دلل من واقع الكتاب المدرسي، لان هناك مجتمعات قديمه اندثرت وانتهت بسبب اهمال مواردها الطبيعيه. طيب هل الطبيعه ديت غير قابله للهلاك؟ لما يقول لك الطبيعه غير قابله للهلاك هو هنا يقصد ان عايز يميزها ما بينها وما بين راس المال. ليه؟ راس المال ده من صنع مين؟ من صنع الانسان، بينما الطبيعه من صنع مين؟ الله. هو عايز يميزها كده، فبيقول لك تعالى احنا قلنا راس المال من صنع مين؟ الانسان، يبقى قابل للهلاك. طب الطبيعه من صنع مين؟ من صنع الله، عشان هي من صنع الله غير قابل للهلاك. ده انا عايز اميزها هنا ما بين راس المال وما بين الطبيعه، لكن في الواقع لا يمكن حمايه الطبيعه من الاستنزاف، ولا بد من الانسان ان هو يتدخل فيها. ده في الواقع بقى. امال اللي انت قلت ده في الاول ليه؟ قال لك عشان اميزها ما بين راس المال. طيب ماشي، هل الطبيعه ديت معطاه بذاتها؟ يعني ايه؟ يعني ايه معطاه بذاتها؟ يعني امشي جنب الجبل كده ابص للجبل يقوم الجبل يقول لي تعالى خد لك شويه ذهب. ممكن ابص كده للارض تقول لي استنى انا هطلع لك بترول، دي اسمها معطاه بذاتها؟ لا، الطبيعه غير معطاه بذاتها. يعني ما بتدكش كده تقول لك خد، لازم اعمل جهد بشري. يبقى لما بيتدخل الجهد البشري في الطبيعه تصبح الطبيعه مصنوعه. يبقى طب هيجيبها ازاي؟ يجي يقول لك اوجد التشابه بين الطبيعه وراس المال اللي احنا هنتكلم فيه دلوقتي. اقول له التشابه، شوف بقى العيال اللي هم بيتميزوا بالمخ بقى، اللي عندهم مخ يقول لك هو في تشابه ما بين الطبيعه وراس المال؟ يقول لك انا فهمت اقتصاد. طب انا فهمت اقتصاد ولا من غير بقى ما يشوف، وهياخد درجه. ده لسه ما اداش الاجابه الكامله بس هياخد درجه، لانه ايه؟ انا لسه ما شرحتهاش اهي وهياخد درجه. يقول له ايه؟ التشابه بين الطبيعه وراس المال كلاهما من عناصر الانتاج. ايه رايك؟ اديني درجه. كلاهما خلي بالك غير متجانسين، اديني كمان درجه. خلاص اهو خد درجتين من فهم. مش احنا قلنا عناصر الانتاج غير متجانسه؟ خلاص قلنا عناصر الانتاج ديت ايه؟ غير متجانسه. خلي بالكم من الكلام، يبقى هنا لازم الطالب يكون ذكي. التشابه بقى اللي هاخد فيه الدرجه النهائيه كلاهما يتدخل فيهما الانسان. الطبيعه يتدخل فيهما الانسان، مهد الاراضي، شق ترعه، وراس المال من صنع الانسان. تمام؟ يبقى انا دلوقتي عرفت ان هناك طبيعه وهناك راس مال والاثنين متشابهين، وراس المال مشتق من تفاعل الطبيعه مع العمل. تعال بقى نشوف كده راس المال اللي هو العنصر الثاني من عناصر العمليه الانتاجيه. وطبعا كلمه الانتاج تعني اجراء تحويلات على المستخدمات لظهور ناتج. الناتج ده اللي هو سلع وخدمات عشان اشبه بيه الحاجات، وبالتالي استطيع حل المشكله الاقتصاديه. ده الانتاج. افرض جالك في الامتحان قال لك ايه؟ خلي بالكم ان شاء الله في المراجعات هنجيب كل الاسئله ديت، فعايزك تخلي بالك من الشرح والاسئله بتاعت المراجعات القادمه ان شاء الله. يجي يقول لك الانتاج هو اجراء تحويلات على المستخدمات لظهور ناتج. ايه هي المستخدمات؟ اللي هي العمل والطبيعه وراس المال. يبقى اذا موارد الانتاج، عناصر الانتاج، مستخدمات الانتاج اللي هم الايه؟ الثلاثه. تعالوا نشوف حكايه راس المال ده. حكايه راس المال ده دمه خفيف جدا قوي. كيف يكون دمه خفيف؟ ولا يعني ازاي يكون دمه خفيف راس المال؟ ما بيتذكرش، بيتفهم. لو انت معاك كوب من الماء، ادي كوب من الميه اهو،
كوب من الميه ده بعد ما شربت الميه بعمل ايه في الكوب؟ هل برميه في الشارع؟ طبعا ما برميهوش، بعمل فيه ميه تاني، حط فيه شربات ان شاء الله نهار نجاحك، بعمل فيه كذا كذا. ده كوب الايه؟ الميه. يبقى كوب الماء دوت راس مال ثابت ولا راس مال متداول؟ هيبقى راس مال ثابت، لانه بيخش في العمليه الانتاجيه اكثر من مره ولا يفقد شكله ولا خصائصه. طب الميه بقى تبقى راس مال متداول. دي امثله، خلي بالك دي امثله، خلاص ديت ايه؟ امثله. يبقى اذا عندي راس المال الثابت هو الذي يدخل في العمليه الانتاجيه اكثر من مره ولا يفقد شكله او خصائصه. بص كده حواليك في الحجره اللي انت قاعد فيها، بص للمكتب كده، هل بعد المذاكره بترمي المكتب؟ لا طبعا. يبقى راس مال ثابت ولا متداول؟ يبقى راس مال ايه؟ ثابت. طيب الورق اللي انت حاطه دوت على المكتب ده تقدر تعمل فيه ايه بعد كده؟ هترميه، يبقى راس مال متداول. يبقى هنا راس المال. طب بص كده برضه في الحجره اللي انت فيها كده في مباني جدران، هل رميت الجدران ديت؟ تبقى راس مال ايه؟ ثابت. طيب التجهيزات الفنيه راس مال ثابت، العلاج راس مال ثابت. يبقى راس المال الثابت هو الذي يدخل في العمليه الانتاجيه اكثر من مره ولا يفقد شكل خصائصه ويتمثل في المباني، في الالات، في التجهيزات الفنيه. راس المال المتداول بقى يدخل في العمليه الانتاجيه مره واحده ويفقد شكله وخصائصه ويتمثل في المواد الخام، ويتمثل في السلع النصف مصنعه، يتمثل في الاجور، يتمثل في الطاقه. هل تقدر تطلع ثمن الاجره اللي كانت اتعمل بيها التيشيرت؟ هل تقدر تطلع الطاقه اللي اتعمل بيها؟ هل تقدر تبرع الماده الخام؟ يبقى هنا راس. طب هل في تشابه بين راس المال الثابت والمتداول؟ قال لك يوجد تشابه، كلاهما يطولان العمليه الانتاجيه ولكن بينهما ايه؟ اختلاف. طب إيه هنا راس المال ده في ميزه جميله جدا قوي. احنا قلنا ان الطبيعه ادخلت فكره المكان، راس المال ادخل فكره الزمن، ادخل فكره الايه؟ الزمن. ايه هو فكره الزمن عشان تبقى انت عارف؟ فكره الزمن ان راس المال قيمته ومنفعته، قيمه ومنفعه راس المال تتحدد في المستقبل. لما لا؟ ليه؟ لانه بيطيل العمليه الانتاجيه. طب يعتمد تكوين راس المال على الايه؟ يعتمد تكوين راس المال على الادخار. طيب ايه الفرق ما بين الدول المتقدمه والدول الناميه في راس المال؟ قال لك الفرق ان الدول المتقدمه تملك راس المال وتملك تطوير النظم الاقتصاديه وتملك النظم الاقتصاديه القانونيه وتملك ايضا تطوير الايه؟ الفرد. يبقى احنا هنا كده اتكلمنا عن جزئيه راس المال واستوفينا الشرح فيها. هنشوف جزئيه جديده وانتظرونا كده في الجزئيه الجديده.